الشخير زي ما يعني كلنا عارفين، الشخير هو مصدر الأنف. يعني الطفل يشخر لما يكون في ضيق في المجرى التنفسي من الأنف للرئتين. والفكرة في الأنف إنه الطفل لما يكون نايم أو الشخص البالغ أو أي شخص يكون نايم بيكون قافل فمه، والأنف هي التي يعني تكون هنا شغالة بأنها تدخل الهواء للرئتين. فإذا كان هنالك أي ضيق في منفذ الأنف من الداخل يحدث هذا الشخير. والشخير بالضرورة يعني أن اللوزة الثالثة متضخمة. اوكي، لكن البلاعيم او اللوزتين اللي في الفم ما عندهم علاقه بالشخير، وليس لديهم ايضا علاقه بتاخر النطق كما يعني يسال بعض المرضى، وليس لهم علاقه بعدم الاكل، ده كله كلام فارغ. الشخير يحدث عندما تضخم اللوزه الثالثه او اللحميه، وزي ما ذكرنا بعض الناس الاطفال بتتضخم لما يكون في التهابات، ويمكن الامهات والاباء لاحظوا انه الشخير يكثر مع التهابات. يعني الطفل يكون عنده عطيس او عنده رشح او عنده فيروس ولا حاجه، فبتلاقي الشخير ظهر. هذا يدل على كلامي في ان اللوزه الثالثه بدات تشتغل وتضخمت لتدافع عن الجسم. ايضا ازاله اللحميه عندها اسباب كثيره جدا جدا، يعني احنا بنشيلها اذا تسببت في نوبات انقطاع نفس اثناء النوم، واذا تسببت في تاخر النمو في الطفل او تاخر عن الدراسه بسبب الالتهابات المتكرره. اذا ازاله اللحميه او ازاله اللوز يعني عمليه ما بسيطه، والقرار ليس بسهل، يعني بعد دراسات متفوضه، لانك انت بتشيل جهاز مناعه من الطفل.